Bonsoir, bonsoir tout le monde. On va continuer avec l'étude de fonction l'étude du domaine de définition d'une fonction. مجموعة تعريف دالة. On va passer à d'autres fonctions. Donc les exercices des fonctions تمارين الدالة العددية partie 2 الجزء الثاني. On commence. Donc comme la question précédente, déterminer le domaine de définition de la fonction f dans chaque cas des cas suivants. حدد مجموعة تعريف دالة f في كل حالة من الحالات التالية. نبداو بالحالة الأولى. La même chose, هنايا عندنا الدينوميناتور عندنا المقام. Donc comme d'habitude, d de f et l'ensemble des x qui appartient à r tel que x au carré plus 25 différent de 0. Le مقام كيخالف 0. On résout l'équation x au carré plus 25 égale 0. كنحلو هذه المعادلة. غنديو 25 للجهه الاخرى غتعطينا اكس كاري تيغال موان 25 وكنعرفوا بان اكس كاري بوزيتيف موجبه موان 25 نيجاتيف ما يمكنش البوزيتيف يساوي لنا النيجاتيف دونك هاد ليكواسيون ما عندهاش سوليوشن اي بار سويت الدومين دو ديفينيسيون غادي يكون هو ار كامله يعني ما كاين حتى شي عدد كتنعدم فيه المقام يا اوكان نومبر دون لو دينوميناتور سانول كاين حتى شي عدد غيكون فيه المقام كينعدم دونك ديما فاش نشوفوا اكس كاري بلس ان نومبر بوزيتيف راه ديما غيكون عندي هذيك ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون كون كان عندي موان 25 راه غادي تكون ايدونتيتي روماركابل غيكونوا دي سوليسيون دونك نردوا البال لي كا اللي هما يمكن نديروهم بسرعه لا دوزيام فونكسيون لا ميم شوز دينوميناتور في اكس كاري موان اكس موان 2 خصو يكون ديفيرون دو 0 كنحلوا ليكواسيون x au carré moins x moins 2 égale 0 bien sûr en utilisant les discriminants delta باستعمال مميز دلتا غنحسبوا دلتا b au carré moins 4 ac غنلقاوها 9 دلتا بوزيتيف دونك كاينين جوج ديال لي سوليسيون غنمشيو نحسبوهم x1 moins b moins racine delta sur 2a ou moins b plus racine delta sur 2a غيعطيونا enfin moins 1 et 2 دونك هادو هما لي دو نومبر اللي كيتانولا فيهم الدينوميناتور هادو هما العددين اللي كينعدم فيهم المقام دونك الدومين ديفينيسيون هو r بريفي من دوك لي دو نومبر محرومه من دوك جوج الاعداد وديروا لا دروات نيميريك باش تقدروا نكتبوهم سو فورم دانترفال على شكل مجال لا فونكسيون سويفونت f de x هي 7x plus 11 sur 3x au carré moins 2x moins 8 toujours عندنا الدينوميناتور ديفيرون خصو يكون ديفيرون دو 0 اللي خصنا نردوا ليه البال راه البسط ما كيهمناش ديتو كاع نهائيا ما كيكون فيه اللي بغى يكون ما شغليش فيه Donc, il y a le domaine de définition, l'ensemble des x qui appartient à R, tel que داكشي اللي في المقام خصو يكون différent de 0. C'est une équation second degré à résoudre. غنحلوا هاد المعادلة من الدرجة الثانية غنديروا الدلتا بي او كاري موان 4 على 6 غنلقاو 100 وغنمشيو نحسبوا x1 و x2 غنلقاو موان 4 sur 3 هي 2 لا ميم شوز t de f هي r محرومة من دوك جوج الأعداد اللي غنكتبوها après sous forme d'intervalle. La fonction suivante f de x 5x plus 9 sur x au carré moins 2x plus 3 la même chose dénominateur c'est différent de 0 donc غنحلوا l'équation x au carré moins 2x plus 3 égale 0. On insiste surtout sur la rédaction de ce qu'il faut écrire كله كنكتبوه donc هنا الا حسبنا الدلتا غنلقاو الدلتا موان 8 نيجاتيف دونك هاد ليكواسيون ما عندهاش حل ما عندهاش سوليسيون ça veut dire راه الدينوميناتور ما عمرو غينعدم دونك الدومين دو ديفينيسيون غيكون هو r اللي هي sous forme d'intervalle moins l'infini plus l'infini. On va passer à la fonction suivante. دونك هنايا ما كاينش دينوميناتور ولكن كاين لا غاسين كاين جوج الحوايج انترديتون ماتيماتيك خصنا نردو لهم البال خص الدينوميناتور ما ينعدمش خص المقام ما يساويش زيرو وداكشي اللي في وسط لا غاسين حتى هو ما خصوش يكون نيجاتيف دونك توجور خصو يكون بوزيتيف داكشي اللي في وسط لا غاسين خصو يكون بوزيتيف حنا دابا اللي فاتو كاملين خدمنا على الدينوميناتور دابا غادي نخدموا على لا غاسين ومن بعد غنخدموا على دي فونكسيون اللي فيهم بجوجهم وغنشوفوا كيفاش غنديروا اليوم دونك هنايا خص داكشي اللي في وسط لا غاسين يكون بوزيتيف دونك هادشي اش كتبنا t de f et l'ensemble des x qui appartient à r tel que داكشي اللي في وسط لا غاسين اللي هو x moins 2 سيكون supérieur ou égal à 0 دونك قبيله كنا كنحلوا ايكواسيون كنحلوا معادله دابا غادي نحلوا ان ايكواسيون دونك هنايا لين ايكواسيون x moins 2 supérieur ou égal à 0 équivalent à dire que x supérieur égal à 2 دونك خص تكون x تكون كبر من 2 دونك لي زاليمون اللي هما خصهم يكونوا هما دوك اللي من 2 حتى للفوق حتى بلس لانفيني دونك الدومين ديفينيسيون دونك نحولوا هذيك x supérieur égal à 2 l'intervalle غتكون هي 2 plus l'infini. La fonction suivante, la même chose, elle a la racine. Dès que la racine est supérieure ou égale à 0, d de f et l'ensemble des x qui appartiennent à r, tel que x plus 4 est supérieur ou égal à 0. On résout l'équation. On a x supérieur ou égal à moins 4, ça veut dire d de f et moins 4 plus l'infini. La fonction suivante,
هذه لا ميم شوز حتى هي فيها لا راسين. هذيك 3 اكس ما عندي بها غرض في الدومين ديفينيسيون اللي كيهمني هو لا راسين و الدينوميناتور المقام والجذر. اش كاين تما في وسط لا راسين 5 موان 2 اكس غنحلو ليكواسيون 5 موان 2 اكس سوبيريور ايكال 0 غتعطينا موان 2 اكس سوبيريور ايكال موان 5 غنحولو موان 2 للجهه الاخرى غيتغير الرمز بويسكو موان 2 نيجاتيف غتولي لنا 5 سور 2 موان 5 سور موان 2 هي 5 سور 2 غتولي انفيريور. دونك الدومين ديفينيسيون هي من موان انفيني حتى ل 5 سور 2. لا كاتريام فونكسيون اون رومارك بان كاينين جوج ديال لي بروبليم. كاين عندي لا راسين وكاين عندي الدينوميناتور. كاين عندي المقام وعندي الجذر. دونك عندي جوج ديال لي كونديسيون T de f et l'ensemble des x qui appartient à r tel que داكشي اللي في وسط لا racine supérieure égale à 0 et داكشي اللي في الدينوميناتور اللي في المقام خصو يكون ديفيرون دو 0. دونك x خصها تكون ديفيرون دو 0 دونك 0 باينه خصو يتحيد هذه ما فيهاش هضره. دونك اللي غنخدموا عليها دابا هي x plus 2 supérieur égale à 0 avec une équation دونك x غتكون supérieur égale à moins 2 دونك نورمالمون راه من moins 2 حتى بلس لانفيني ولكن خصنا نحيدو 0. دونك غتكون عندي من moins 2 حتى بلس لانفيني وحيد منها 0 غتعطيني ترجع ليا moins 2 حتى 0 union من 0 حتى بلس لانفيني. وغادي نكونوا بهذا الشيء خدمنا ان كال اللي فيه الدينوميناتور ولا راسين